السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب لو جبل خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لا يستوي أصحاب لو خاشعا متصدعا
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا سبحان الله سبحان الله أحسن طيب وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا المتكبر سبحان الله هو الله الذي لا سبحان
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان اقرأ وربك الذي علم الذي علم كلا إن الإنسان اقرأ وربك الذي علم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم كلا
عليم